بسم الله الرحمن الرحيم. تعرف الحمد لله والشكر، أنا أول مباراة يعني دولية رسمية أمام منتخب تايلاند. أكيد الجمهور العراقي انتظر من المهاجمين أكيد يهدف، يعني مو أنا يعني سواء أنا أو غير بعض المهاجمين، لكن أنت من تجي مثلا إنه ما جتني، يعني بالنسبة لي يعني مقتنع يعني ما مقتنع يعني بأدائي أمام منتخب تايلاند، لكن نقول الحمد لله والشكر. بداية يعني زينة إن شاء الله. قدرنا اهم شيء الفوز، قدرنا نفوز على منتخب تايلاند، وان شاء الله اعوض بلعبه الامارات بتسهيل الله. اكيد يعني امام منتخب تايلاند لعبنا بمهاجمين تقريبا، كابتن علاء يعني مهاجم ساقط احنا نقول، وهاي اكيد بهاي اللعبة سواء يلعب مهاجم او مهاجمين ما يعني ماكو اي اشكال ان شاء الله. Wataniya Air is an Iraqi company.